مؤخرا وفي بعض المدن ديال الميريكان بانوا واحد الطوموبيلات اللي كيسوقوا راسهم بوحدهم وبلا حتى شي تدخل من الانسان. تدخل l'application، كطلب الطوموبيل وشوية كتبان لك الطوموبيل جاية عندك وما فيها حتى شي واحد. كتفتح الباب، كتركب، كتوصلك البلاصة فين بغيتي. شي حاجة كتشبه الخيال العلمي، غير هي كاينه في الواقع. وكاينين الناس كيعتقدوا بلي هذه غير البدايه، ومن بينهم ايلون ماسك اللي كيقول في ال10 سنين الجاية الاغلبية ديال المسافات اللي غادي تقطع بالطوموبيل غادي تكون بالقيادة الذاتيه، يعني طوموبيل غادي تسوق راسها براسها بلا حتى شي تدخل من الانسان. واش غادي نقدروا نوصلوا لهذه المرحلة هذه قريب ولا مازال الطريق طويله؟ ولكن خصنا نفهموا واحد الحاجة مهمه، ان القيادة الذاتية فيها خمسة ديال المستويات. المستوى الاول هو فين الطوموبيل كيكون فيه واحد المساعدة خفيفة للشيفور، بحال مثلا النظام ديال تثبيت السرعه، هذا هو اللي مشهور بزاف، والسائق كيكون هو المسؤول 100%. المستوى الثاني هو اللي منتشر في بزاف ديال الطوموبيلات كاينين دابا. في هذا المستوى الطوموبيل كتقدر تتحكم في التوجيه وحتى في السرعة في نفس الوقت، واشهر مثال هو ال autopilot ديال تسلا. اللي مهم في هذا المستوى هو خص يدك تبقى قريبه على ال volant وفي نفس الوقت تبقى مراقب الطريق. المستوى الثالث هو اللي كتبدا فيه الامور تطور بواحد الدرجة كبيره. الطوموبيل كتولي كتاخذ قرارات بوحدها، خصوصا في الزحام او l'autoroute، والطوموبيل كتطلب منك تدخل في الوقت اللي غتحتاجه، يعني تقريبا انت اللي كتولي المساعد ديال الطوموبيل ماشي العكس. ولكن في نفس الوقت ما تقدرش تنسى في مرة باللي راك حتى انت مسؤول. واقوى مستوى وصلوا له الشركات هو المستوى الرابع، هنا فين الطوموبيل كتقدر تسوق بوحدها بالكامل، يعني بلا تدخل ديال الانسان، وهو اللي كاين في اغلبية ديال ال robotaxi اللي شفنا في الاول ديال الفيديو. يعني من نقطة A لنقطة B انت ما تقدرش تدخل كاع في العملية ديال السوقان، ولكن الاغلبية ديال هاد الطوموبيلات هادو كيكونوا في واحد la zone اللي محدوده، اللي معروفة عندهم وواحد الظروف معينه. المستوى الخامس اللي مازال حتى شي واحد ما وصل له وهو اللي كيطمحوا انهم يوصلوا له، هو طوموبيل كتسوق راسها 100% تحت اي ظروف وفي اي بلاصه. واش غادي نشوفوا هاد الطوموبيلات في الواقع ديالنا قريب؟ ما كنظنش زعما غيكون هادشي في شي وقت اللي قريب، ولكن ماشي مستحيل. السؤال اللي كيبقى مطروح وبغيت الراي ديالك في الكومونتيرات: واش غادي تقدر تثيق انك تخلي ال contrôle 100% للطوموبيل؟ الا بغيتي تشوف اكثر المحتوى بحال هذا ما تنساش دير follow وتهلاو.